اكو 10 امور يجلبن الفقر لبيتك ويطردن الرزق والبركة من بيتك، واكو البعض يسوي من هاي الامور هو ما يدري. شنو هاي الامور شيخنا؟ اولا شرب الماء من وقوف ليلا، الامر الثاني استماع الاغاني، الامر الثالث البول في الحمام مو بيت الخلاء، الامر الرابع التمشط من قيام، هو واقف يمشط، الامر الخامس مسح الوجه بالردان، الامر السادس تقليم الاظافر بالاسنان، الامر السابع النوم على البطن، الامر الثامن التكلم مع الاخرين في بيت الخلاء، الامر التاسع ترك القمامة في البيت. اكو البعض يبقي القمامة بالبيت يوم او يومين، هذا الامر يجلب الفقر ويطرد الرزق. الامر الاخير الاكل على جنابه، الانسان من يجنب ما يغتسل، لا يبقى ياكل ويطلع للشغل، يقول اذا اكل قبل ان يغتسل هذا الامر يجلب الفقر. مثل ما استفادت من هاي النقاط اشاركها الى اصدقائي الى اهلي حتى يستفادون، وانت تكون مشارك بالاجر، فان خير الناس من نفع الناس.